السلام عليكم اخوات، مرحبا بكم في قناة رودينا زين. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير والصحة جيدة ان شاء الله، وعواشركم مباركة. الله يدخل علينا رمضان ان شاء الله بالصحة والسلامة. المهم البنات، بلا ما نطول عليكم بحال دائما، هنا كما وعدتكم الفتحة ديال العنق غادي نخدمها معكم ان شاء الله اليوم. يعني خدمت هاد الجهة، باقي لي هاد الجهة غادي نخدمها معكم، نشاركها معكم. بالنسبة لهاد البياسه اللي كنخيط فيها، هذه جلابه، يعني راني قلبت الثوب باش نخدم الفتحة. هادشي راه واقيلا كيعرفوا البنات كاملين، فاش كنخدموا الفتحة ديال الجلابه كنقلبوا الثوب. الا لاحظتوا هنا الرنده هذا المقلوب، هانتوما حتى الثوب ها هو تقطع من هنا، هذا المقلوب ديالها. يعني الرنده اللي خدمتها راه الوجه ديالها من التحت صافي. وكما كتعرفوا راني قطعت الثوب وتنيتو هنا على برا. دابا غادي نخدم معكم ان شاء الله. هنا الرنده تسالت ليا في الطريس، هنا كما كتشوفوا غادي نعبر معكم بالسنتيم. انا خليت فيها 8 ديال السنتيم في الفتحة ديال العنق، ها هي 8 سنتيم. نتوما تخليو فيها اللي بغيتو، كاين اللي كيخلي كثر الا كان عنده جلابه بالقميص ديالها كيخليو كثر. هنايا انا خليت غير 8 سنتيم، نتوما تعرفوا شحال تخليو. وبالنسبة للقسمه اللي درت هنا، المهم انا خديت 6 سنينات من هاد الجهة و6 من الجهة المقابلة، وكنخلي سنينه وحده كتبقى في الوسط، هي اللي كتقسم ليا ديك الفتحة. المهم كندير 6 من هاد الجهة و6 من هاد الجهة، و6 سنينات كيعطيوك 12 غرزه صافي. بسم الله على بركة الله نبداو. هنا البنات عندي الضريس، ما غاديش نضرب غرزه هنا، نضرب غرزه يعني قريبه هنا، غادي نبعد شي شوية قبل الراس ديال الضريس ونضرب في الثوب. هنا غنثبت الخيط، ما تبداوهاش البنات من هنا بحال الرنده الاخرى، يعني تبداو يعني من هاد البلاصة اللي وقفتوا فيها الخدمة، ما تبداوش من هنا، بداو من هنا باش فاش ديروا الحبيك ان شاء الله ما ترجعش لكم الخيط، كيجي يرجع لكم من تحت، يعني خاصك صعوبة باش ترجعوه تلصقوه تضربوه في الراس. المهم ديروا كما درت انا دابا. غادي نجي للراس ديال الضريس، غنضرب هكا، غنخلي هذا الخيط فين يجيو جوج الغرازي، ونرجع هنا نخدم الخيط. المهم هنا كنخدم من الراس للراس. صافي غنرجع في كل خيط غندير جوج غرزات. وهنا غادي ندير جوج غرزات. غنجي للثوب نضرب في الثوب عادي، ونرجع نخدم هاد الغرازين اللي عندي كاملين. جوج، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، هنايا 11. والغرزه الاخيرة 12. هنا عندي 6 ديال السنينات، يعني 6 السنينات الا ضربناها في جوج غتعطينا 12، يعني خاص يكون عندي هنا 12 غرزه. دابا غادي نرجع في هاد الغرزه، نضرب فيها هكا ونرجعوا هنا، يعني ما غاديش نخدم جوج حيت عندي هنا في دريس في البداية، يعني ضروري خصني نديرو في البداية 1 2 3، ونجي نفس الغرزه اللي طلعت من هاد الدريس نحبك عليه 1 2 3. دابا غادي هانتوما البنات ركزوا معايا مزيان. دابا هنا عندي هنا غرزه، وبالنسبة لهاد الضريس طلعته في الغرزه الاولى، يعني من المفروض نطلعو في الثانية، ولكن حيت عندي هنايا في الاول الاخر الضريس طلعته في الاول، داكشي علاش هادي غادي نقزها ما غاديش نخدمها، حيت الا خدمتها غيعطيني وحده هنا زايدة. غادي نقزها باش يعطيني العبار هو هذاك، غيعطيني 6 ديال الدريسات. انا خدمت هنا الاولى ونخدم الثانية ونرجع هنا نخدم دريس 1 2 3، غنحبك عليه 1 2 3، ونجي هنا مباشرة الغرزه اللي كاينه مورا الدريس نخدمها. هنا غادي نخدم الثانية، نجي بين الاولى والثانية 1 2 3، غنطلع الدريس. ثلاثة. نخدمو الاولى الثانية، نجيو لهاد الغرزه بين الاولى والثانية نخدمو 1 2 3، ونحبك 1 2 3. نجيو لهاد الغرزه ندير 1 2، ونجيو بين الغرزه الاولى والثانية نطلع دريس 2 3، نجيو هنا عاوتاني كذلك نديرو 2 3. غنخدم الغرزه الاولى بعد الدريس، صافي غنرجع بين الاولى والثانية في الاخيرة غنخدم 1 2 3 ونحبك ونجيو قبالة الراس ديال الدريس نضرب في الثوب. من الثوب مباشرة غنخدم الراس ديال الدريس، وكنخلي الخيط اللي يجيو فيه 2 دقات ولا 2 غرزات. صافي غنجي نخدم عاوتاني هاد الراس، باش نتاكدوا من الحساب. غنشوفوا شحال عندنا من سنينه، كاين 1 2 3 4 5 6 6، يعني 6 اللي طلعنا بهم هما نيت 6 اللي كاينين هنا، ما زدنا ما نقصنا. صافي غادي ندير هنا 2 غرزات، نضربو في الثوب، غندير غرزه د الرنده عادي بحال هكا. غنحيد هاد الخيط. ثلاثة، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. غنرجع البنات نخدم الاولى. دابا عندي الرنده، كملت دوره، غادي نخدم الدريس. المهم كنخدم الاولى وكنرجع لهاد الغرزه اللي طلعتها هنا، رجعت لهادي ونطلع 1 2 3 ونسحب. كنرجع الخيط من هاد الجهة، ماشي بحال هنايا كنت كنحبك هكا، دابا كنولي كنحبك من هاد الجهة. علاش؟ حيت الا حبكت من هاد الجهة البنات كما قلت لكم هنا، الا بدينا الرنده، انا هنا بديتها من هنا، من المفروض نبداها من هنا. الا بديتها من هنا ومشيت وعاوتاني رجعت بالرنده غيجيني الدريس هنا، وإلا جاني هكا دريس غيجيني التحباك غيجيني من هاد الجهة، يعني غيجيني نحبك لهاد الجهة هكا. وإلا حبكت هنا الخيط الحبكة الاخيرة كتكون في الاسفل. الا جاتني في الاسفل يعني كيكون صعيب شوية باش ترجع تضرب في الراس ديال الدريس ومن بعد غادي تلصق الاخرين. فهمتوا البنات؟ يعني الخيط باش نرجع به كيكون شوية صعيب، داكشي علاش كنحبك الجهة المعاكسة. من هاد الجهة واخا كنحبك عادي، كنحبك لهاد الجهة، نتوما شوفوا حبكتهم لهاد الجهة، ولكن هنا الا لاحظتوا ها الفرق، هادو حبكتهم لهاد الجهة وهادو حبكتهم لهاد الجهة. يعني الجهة اللي كندور فيها الخيط اللي كنكون غادية فيها. كما قلت لكم هنا هذه غادي نقزها حيت خدمت في الاولى، هذه غادي نقزها نخدم في هذه. غادي نرجع لهاد الغرزه ونطلع الدريس على 3 وغنحبك. هنايا عادي غادي نخدم الغرزه اللي عندي، ها هي الغرزه الاولى بعد الدريس، والغرزه الثانية، ونجي هنا لهاد الغرزه ونطلع 1 2 3 وغادي نحبك. هكا نجي هنا الغرزه الاولى ونجي للثانيه، نرجع للغرزه اللي بيناتهم ونخدم 1 2 3، غلطت فيها، غنخدم 1 2 3. صافي ونحبك. كنتمنى الفيديو يكون واضح البنات وتفهموا، صراحة ما فيه حتى شي حاجة صعيبة. نرجعو لهادي ونرجعو 1 2 3، نجي هنا عاوتاني ندير 1 2، هنايا 3. نجيو الغرزه الاولى نضربو فيها، الغرزه الثانية حتى هي نضربو فيها، ونجيو لهاد الغرزه نرجعو ليها 1 2 3 ونغلفوها 1 2 3. هنايا غادي نمشي نبعد شي شوية، غنبعد قبالة الراس ديال الدريس، نضرب في الثوب ونجي للراس ديال الدريس ندير غرزه. صافي نفس الطريقة البنات كتعاود. ونجي هنا. صافي الاخوات، هنايا كما كتشوفوا غادي نحبس معكم هنا، يعني راه هادو صافي غتفهموا يعني من الخدمة، طريقه الخدمة ديال هذه غادي تستمروا بها. هنا غادي تخدموا، دابا خدمت درت خيوطه من الراس للراس، غترجعوا معاهم ديروا الغرازي كاملين، يعني كل خيط فيه 2 غرزات، ترجعوا عاوتاني تخدموا بالرنده، يعني غدوروا ديروا دوره كاملة ديال الرنده. من بعد كتخدموا الغرزه الاولى، كترجعوا ديك الغرزه اللي طلعتو جديدة كتطلعوا فيها الدريس. وحتى لهنا الاخوات ساليت معكم الفيديو ديالي، كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح والفيديو حتى هو في التصوير يكون واضح. هذا الجزء الثالث، ان شاء الله غادي ندير معكم الجزء الرابع اللي غادي تكون فيه الملاقيه اللي غادي نديرها في ولا الهبطه ديال الجلابه اللي غتكون في القدام، حتى هي غادي تكون بالطريز. استناوني وصافي تنلوح لكم الفيديو ان شاء الله. اخوات ما تنساوش عفاكم ال like الفيديو.